يا اخي كاينه ناس باريه اخويا، يقول لك اما ديماراو وهم راهم قتلوهم اخويا، اقسم بالله العظيم يا اخي. شوف يا خويا العزيز، انني من عنابه وهذا الفيسبوك تاعي يا خويا. قبل طلعت الوهران عندها واحد 20 jours على اساس معرفة وهكا ومنا. قال لك ما تجيبش معاك دراهم. انا دي هي الحكاية اللي تسمى اللي رحت على جالها، مانيش هاز دراهمي معايا، دراهمي تاع السريع خليتهم اخويا في عنابه. قال لك كي توصل تعيط نجيو نديو دراهم اخويا. راحوا هما بعثوا واحد العنابه، بقى في عنابه باش يسمى غير l'appel تاعي باش يهزوا دراهم. طلعت الوهران اخويا، وصلت على 11 تاع الليل، جاو هزونا من la gare هذيك تاع التاكسيات، انا وواحد الجزيري، داونا واحد البلاصة فوضاوي، والله ما نعرفها، فوضاوي الفوق، فوضاوي وخلا وتشوف غير البحر لتحت. جابونا العشاء، تعرف les sandwichs، كلينا، تهلاو فينا. واحد ساعة من زمان جاونا بالسيوف اخويا، في 6 ولا في 7 يضربوا فينا بالسيوفة وسكوتشاونا، قالوا لنا تحبوا ما نقتلوكمش، عيطوا قولوا باللي متهلاو فينا ومنا ومنا. عيطنا قلنا تهلاو فينا وكل شيء bien، الولاد معانا. بعد 3 سوايع عيط قال لي قول انا مشينا، انا ديمارينا درك وحنا مشينا 5 كيلو، فهمتي. ومن بعد كيف كيف زاد واحد قدا واحد 3 سوايع واحد اخرى للصباح اخويا، قال لك قول باللي انا وصلنا c'est bon، واني في الجبل واني خرجت اخويا بالواتساب تاع اسبانيا اخويا، بالواتساب تاع اسبانيا اخويا. هم كيفاش قاعدين يديروا دراهم. انا عيطت للناس في جماعة، عيطت لاصحابي قلت لهم باللي اني وصلت ومنا وهكا وباللي اني تعب خلاص. جاب ربي، جاب ربي يا خويا، انا اصحابي اللي في عنابه لهنا محلبين وقالوا لا، قالوا شوفوه ب la cam اخويا، طفل كيما هكا توسوسوا من الحكاية، parce que هضرت معاهم تعب خلاه وشريت انا اني تعب خلاه، مدينا كود لبعضانا on sait jamais. ام كيفاش قاعدين يديو في الدراهم، وكان ما تمدش دراهم اخويا يقتلوك، الناس قاعدة تغبر. والمشكلة يا اخي، المشكل راهو يقتلك اخويا وما بالوش ايش قاعد يدير. هذه هذا هو le problème، يقتلك وما بالوش قاعد يدير الانسان هذاك. قاعدين كي les zombies يا خويا، الناس ياسر ماتت بالطريقة هذه يا خويا، باش تعلم اخويا، وماذا بيا الناس كل تعلم اخويا، فك الناس تعلم. ناس مات في وهران يا اخي، الناس مات في وهران، يقول لك او يخرج وهو او قتلوه ويطيشوه في البحر.